السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ إن شاء الله بخير، كيف الصحة؟ كيف الأمور؟ إن شاء الله أموركم تمام. بسم الله الرحمن الرحيم، نبدأ بالصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم معنا خيرو لسه ما بطل، ومعنا كمان المصور محمود. عليه حبيبنا منور. اليوم يا شباب عندنا تحدي كتير حلو، ظريف وخفيف وحماسي جدا، تمام؟ التحدي فتحوا لي مخكم شوي، تمام؟ يعني انتم المشاهدين عشان تفهموا، تمام؟ انتم كمان مشاهدين فتحوا لي مخكم شوي. تحدي عنا خط المرمى هاد، يعني خط هذا شو اسمه؟ اللي شو اسمه؟ شايفين هذا الخط قدامكم هاد، تمام؟ هاد هاد هاد، مو هاد هاد، تمام؟ عندنا ثلاث مناطق لازم نجيب فيه لفة على الجول. المنطقة الأولى هي هي اسمه هذا خط الستة، المنطقة الثانية خط ال16 هاد، والمنطقة اللي بعدها خط الركنية. okay؟ يعني شوفوا شباب، أول شيء ثلاثة بنتسابق، كل واحد عنده محاولة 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 ونحن ماشيين. اللي بخلص منطقة الستة بكمل بروح على منطقة ال16، بخلص منطقة ال16 بروح على منطقة الركنية. هلا إذا خلص ثلاث مناطق بيجي لهون الفقرة الثانية. تعال الفقرة الثانية كمان ثلاث مناطق، بس من وين مناطق هالمرة؟ منطقة الجزاء وخط ال16 وخط القوس، تمام؟ شو راح نسوي؟ ثلاث خطوط راح او هالثلاث مناطق راح نجيب جول، جول زائد عارضة، يعني بتجيب جول على الحارس حطيته تمام، بدك تجيب العارضة فورا وراه، ما جبت العارضة خلاص راح الجول، بتنحسب محاولة خطأ، تمام؟ هيك بنضل مسوي محاولة ورا بعض، أنا محاولة، أنت محاولة، محمود محاولة، أنا محاولة، أنت محاولة، محمود محاولة، لبين ما نشوف مين راح يخلص كل هالمناطق، أسرع واحد هو اللي راح يفوز بكل بساطة. فيلا خلينا مع المقطع سوا، بسم الله. خيرو هذا اللي لك، تمام؟ كل ما توصل على منطقة بتحطه، تمام؟ وهذا لمحمود، محمود هذا لك، لا تنسى. أنا بقول لكم وين راح أوصل لحالي، تمام؟ يعني ما عندنا قمع ثالث من الأخير، هي هي. خيرو راح يبلش بالأول منطقة، منطقة الستة. بلش يا خيرو. دخلت. حلوة خيرو. هلا خيرو بده ينتقل على المنطقة ال16، طبعا بده يكمل. يعني خيرو بما انه جابها فورا راح ياخذ محاولة زيادة، تمام؟ بلش يا خيرو. يا سلام! نار. حلوة خيرو. من دون توقف لمنطقة الركنية. يلا بلش. ان شاء الله تيجي معنا. حلوة خيرو. هلا زكريا راح يبلش، وراح يبلش بأول منطقة. زكريا يبلش من منطقة الستة. مستعجل، ليش مستعجل؟ تعال محمود. يا مستعجل وقفت اقول لك. مستعجل، ما جبتها من أول مرة، بس معلش معلش ان شاء الله بسيطة سهلة. okay محمود عم تظبط، محمود عم تغش ها؟ مو عم غش، عم بحاول بالهواء. ايه ايوه، لا كان عم ثبتها للطابة، فكرتها بسوي لها هيك سحر او شيء شغله يعني. يلا يا محمود، محمود لحد الان هو على منطقة الستة وخيرو ركنية، انا لسه كمان على منطقة الستة. بسم الله، روح يا محمود. محمود نفسي مستعجل وضيعها، وخيرو امشي على الركنية امشي. معلش محمود كفو عليك، تعال خيرو، جاهز خيرو؟ ان شاء الله تجي. يلا ما تعزف فيها كثير. بسم الله، ان شاء الله بركي يعصب الركنيه لبين ما نجي لعنده، يعني مو مشان شيء بس مشان نلحقه. حلوه، لا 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 لا، كفو عليك يا حرام، ممتاز يا حمد. بسم الله، المحاولة الثانية اللي تمام. انا هلا احط محمود، ان شاء الله اني كمان جيبها والحق خيرها. لا اجت من برا، مسك. يلا يا محمود انا سبقتك، انا بخط 16 وخيره بالركنيه، انت لساتك هون. يا سلام يا سلام، حرام يا محمود والله حرام. خيره مستعجل يروح على الركنيه. سمي بالله وقول الله. ان شاء الله يا رب ان شاء الله. خيره يا خيره، لا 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 لا. الله خيره. هلا انتقل على الفقرة الثانية اللي هي تسجيل الأهداف والعوارض. راح تشوط ضربة جزاء، بدك أول شيء تشوط على العارضة، بعدين تشوط على الجول، أو تشوط على الجول بعدين تشوط على العارضة. ايش بدك؟ بده خيره يجيب جول بعدين يجيب عارضة. روح هلا، إذا جاب جول كمل على العارضة، إذا ما جاب جول خلص راحت محاولته كلها. فسمي بالله. الله خيره وحش يا حارس. احسنت. ومحمود قول وفعل وما خلاك تحطه، والله وحش يا محمود. حلوة غريبة. والله حرام، حرام والله. يلا يا محمود، انا صرت بخط 16 وخيره بالجزاء، وانت يا حرام والله حظك بشع، حظ خير اليوم كفو خير ان شاء الله. راح يسدد اول شيء على الجول، بعدين على العارضة، فلنشوف نشوف. الله عليك، حطها بروعة، حطها بروعة. هلا اذا جبت عارضة الله يستر، الله يستر. تمام، اذا جبت العارضة راح تنتقل لخط ال 16. هلا مشكلة، لا مشكلة. كفو عليك، كفو عليك. هلا انت لساتك عصيان هون، تمام؟ كفو عليك. يلا بسم الله. يا عيني يا عيني، هات. ممكن كمان انا يصير معي فورة نفس ما صار مع خيرو. نشوف. يا حرام. يعني حسبي الله. حلوة. حاول قدر الامكان انك تعدي هالمنطقة كمان. يلا يا اخوي لا تنحس معك اكثر من بس. يا عيني نظيفة جدا. أخيراً. اخيرا. على اللي بعدها. يلا يا محمود، يلا يا اخوي، حلوة منك. فك النحس. خالص خالص، لا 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 لا، رجع نحس هون. محمود انت ايش بك اليوم؟ ايش بك يا اخي؟ حس خيرو مستعجل. يلا يا خيرو ارنا ما لديك. اول شيء راح يجيب الجول طبعا. بس بس يا عيني بس. ممتاز. عوارض عوارض، يمكن عاديتك. حسبي الله ونعم الوكيل. انا وانت بنحسب انا اليوم. خيره متيسر معه والله. فيلا يا محمود توكل على الله، توكل على الله. بس يا خلاص خلاص عيني، حسبي الله ونعم الوكيل. يلا المهم انت ما تخلي خيرو يسجل جول، تمام؟ يلا يا خيرو، بدك تسجله ولا لا؟ هات لنشوف. يا سلام، لا يا محمود، كفو كفو محمود. هلا انت كل اللي بيطلع بايدك انك تدعي ما يجيب عرضه، تمام؟ ايه ايه، لا كفو، يا سلام، كفو كفو كفو، حلو يا خيرو، قريبا من 90 كانت. سمي بالله وتوكل على الله. الله عليك، لحقني محمود. خيرو بيستناك بمنطقة 16 وبيستناني طبعا. فيلا يا محمود خلينا نلحقه احسن ما يسبقنا كثير يعني. كويسة كويسة يا محمود، اثنيناتنا بالركنية، فان شاء الله تضل هيك لبين بس ما نصل لعندك ان شاء الله. يلا يلا. ايه لا يا حارس، الله الحارس فشكل وقع. لا يا حارس، كفو عليك. لنشوف يا حرام. هلا انا وزكور وصلنا للركنية والاثنين واقفين عند الركنية للاسف، بس شكله زكور راح يسبقني. مثل ما قلت لكم شكله زكور سبقني. كفو، يلا على الجزاء. انا جيت لهون، انت بعدي راح تجي. انا لاحقا. متأكد متأكد. عندي هلا هون هيك جاهز خيرو. اول شيء على الجول، تمام؟ تمام. هاي جول. مو بس جول، جول وعارضة وكل شيء وجول وراحت على الركنية حتى. يا حرام، حلوة عارضة. وين جيت هلا؟ جيت على 16 بالضبط مكان خيرو، يعني الله يستر. جايينك، صار الضرب على الصايب. حلو. هلا شو بدي؟ بدك عارضة من ال 16. الله الله، وين هلا رحت؟ لبعد فرد سحبة خيرو. سحبة. طبعا تعابير خيرو تعابير خيرو صدمة. حزينة حزينة، بس ما عم تبين. صدمة. هي لك هي جول. طيب بدي شو عارضة؟ في عندك عارضة من القوس. يا حرام، غيمت الدنيا. يلا محمود، يلا يا محمود، هلا انا صرت بخط القوس وخيره بخط ال 16، انت لحقنا كمان. يا سلام، الله شو طجت. هي يمكن كانت برا، ها، ولأول مرة الحظ بمشي مع محمود. معجزة اجت قدام. في سبحان الله يا شباب، انا بتوقع كانت برا. هلا بعيد، كفو محمود. هلا وين؟ على منطقة الجزاء. يلا صارت ريمونتادا هيك، خاصة اذا محمود بكمل. اسطورة يا محمود، وحش اسطورة. جبت العارضة ورحت مباشرة وين؟ على خط ال 16. يلا الله معك على المحاولة، جيب أول شي جول بعدين عارضة، نشوف حظ محمود. اوه محمود والله جابها حلوة حلوة. زكور حاول يصدها بس ما صدت معه. يلا هلا صار دور العارضة يا محمود. لا بسبقوني اثنيناتهم، سووا علي ريمونتادا. لا بنضل انا محمود بس بدي علاها محمود، طلعت برا. يا خيرو، يلا يا خيرو. محمود لساته عندك، لساتكم هون انتوا الاثنين. تمام، صدها صد. يا سلام الجول حلو صراحة، صراحة الجول حلو. فرجينا العارضة هلا. خيرو اجت. الله والله فكرتها اجت، حسب الشوطة ولا هذا فكرتها اجت. حرام. هلا الدور عند مين؟ الدور عندي يا اصدقاء، فيلا نروح. يلا نشوف زكور بده يستغل الفرص ويفوز بالتحدي ولا كمان بده يصير نفسي ما يستغل الفرص. يلا يا زكور، شاطة زكور. اوه اوه الحارس ما عرف خالص. للحارس بدي اجيب عارضة. يلا يلا نشوف. زكور بده يعاقب محمود ينهي التحدي. جنى على نفسه. اوه خالص. ايش قلت لكم؟ جنى على نفسه مشان تعرف تصد ثاني مرة مزبوط. تمام؟ هي مو بقول لك وعلى نفسها جنت البراقش. وعلى نفسها جنت. خالص يصطفل. تمام؟ وهي عقاب له لانه ما صدق. وهيك بكون انتهى التحدي. خالص. محمود تسبب بخسارتي انا وهو. شوف محمود، يعني التحدي كان حلو ورائع، بس انت بعدم الصد هاد خلصت المقطع. لازم ما بتعطي الخصم اي فرصة. شفت شلون؟ وتهاون بطابتك يعني. اتهاون صح، حاسه خفيفة وبتنصد بسهولة، تهاون فيها. لهيك انا كان هذا الدافع الاكبر اني راح اجيبها بالعرض. بس بنفس الوقت مثل هي الضربة امن بالمعجزات. ايوه صح. إيه. خلص التحدي يا شباب. للاسف اول شيء كان خير متقدم، اخيرا خلص التحدي وكان فوز لإلي. تمام؟ احسنتوا يا شباب، وكان تحدي حلو والله، واستمتعنا كثير سوا. هذا كان كل شيء الفيديو اليوم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا من الاعجاب، اشتراك، تفعيل الجرس، اهم شيء التعليقات. يعني خاصة هي التعليقات مثلا بكتب لك اخوك من العراق او اخوك من الاردن، يعني او من السعودية او خلينا الله. اي والله، يعني خاصة اذا شفنا فيديوهاتنا عم تطلع لغير دول، طبعا كل الحب والاحترام لاصدقائنا وحبايبنا واهلنا سوريا، بس اذا شفنا الفيديو عم يطلع برا دولتنا وعم يشوفونا هيك، صراحة شعور كويس ما بينوصف. اي والله ما بينوصف. تمام، الله يعطيكم العافية. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.